الو. انا ما قتلتك حنين، انت جبرتيني اقتلك. ها؟ انت، لا مش انت جبرتيني اقتلك، انت واختك جبرتوني اقتلك. ها؟ انت جبرتيني اقتلك. ليش جبرتك تقتلني؟ شو عملت لك؟ كنت تعصبيني، كنت تعصبيني كثير، ما كنت مثل ما بدي. ليه ما كنت مثل ما بدي؟ ليه؟ وشو كان بدك؟ كان بدي اياكي حلوة وناعمة، متعجرفة، متعلمة مثل اختك.